كيلكس مو طالع في الكاميرا، لف كيلكس شوية. طالع. طيب هذه اللي هذه اللي طلعت الخامس صح؟ اعتقد. اوه يا ترى خل coaching ابو شمسه، coaching ابو شمسه، coaching ابو شمسه وين؟ بس وكيلكس. okay طبعا SSS اختار زاش وكيلكس الحالة مع نفسه. اصلا كيلكس الحين بياخذ جانندورف يفوز. ها بلش ال game، بلش ال game، بلش ال game، بلش ال game. فوكس مع ديدي. وش هذه؟ اصواته. اي هذا هي. بام بام برا بام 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 بام. الله الله، شوف والله movement، ترى movement مال لعيبة فوكس ترى وايد سموث، وايد مرة سموث. ليش وايد يعرفون؟ اول شيء يتعلمون ال perfect pivot عشان يقطون up tilt ات زيادة. جد جده. ايوه جده، جده غير. nice down air. الله عليك الله عليك الله عليك يا اخي. فوكس كل شيء عنده frame trap كل شيء. ايوه ايوه عادي، قط والله بس قط. حس لما تباري زيرو بمارفل. ها؟ حس لما تباري زيرو بمارفل يطيح ال combo يسوي زيرو. unintentional mix up. نفس الشيء. زيرو حسبت زيرو حق ديدي كونج. لا زيرو ب Ultimate. هذاك bullshit بعد. MVC 3 هاك يسوي combo، اذا بوش ال combo unintentional mix up. صدق والله. wow صف تحت. ولا اللي قاعد يلعب زيرو ما يدري ايش قاعد يسوي. يجرب بس فهمت؟ بس انت قط الحركة اذا حاشت كمل combo. ما نرفعوه. لا الحين الجزء الجديد bullshit بطريقة جديدة. okay. هو بس عموما احنا قاعد نتكلم عن مارفل vs كابكوم اللي ايه اللي قبلها. اوب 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 اوب. يا عمي fair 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 the match up. fair bair nair. والله الذين roll ات. ايوه down air. ركب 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 ركب. لا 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 لا. الله على ال tech. what الله ايش؟ الله سوى trade مع ال nair، سوى clank مع ال nair بالموزه. yes بعدين طقه وقته. ليش لا؟ قاع كذا. ليش لا؟ why not؟ ولينك يبي يفجر نفسه بقنبله لازم ما ادري ايش يسوي شي يقطع ايه راسه. من جد. احس انه تحلطم عن لينك، انا احس بالسعادة فهمت؟ ما تسوي. what؟ شو بيسوي؟ ها jab. mind games كيلكس ما ادري شنو قاعد يسوي بس قاعد يسوي شيء. من جد. هذا كان الهدف. all planned. جوزيف جوستر. انا ادري انك الحين بتنط شي عرفت؟ ايه. اول جوزيف اول ما طلع بعدين طلع رشاش. هذاك كان تحفة. وانت الحين راح تقول من وين طلعت الرشاش؟ من جد. صاد الفانتوم اخيرا فستقه. فستق اي قلنا احنا فستق وموز he got him with these nuts. esport صاده اي ال nuts مالوته. ال peanuts. peanuts. 1-0 كوكو SSSS كوكو. يعني احنا قاعد نقول esports بس صار لنا ساعة قاعد نقول PS اي من جد و HS. what okay whatever. والله صار لنا ساعة قاعد نسب. زبدة تشوتشو المدير ال big boss قاعد يناظر ولا ما قاعد يناظر؟ تشوتشو big boss حق تشوتشو. First I ban then I play. I ban. Regional manager. I ban والله رقم my حساب. manager. راحوا لايلات، هل تعتقد راح يصير في لايلات shenanigans؟ انا اتمنى، انا احب ليلات. ودي اشوف اللايلات shenanigans تصير، عشان ابي اشوفكم انتم شلون تتعاملون معاها ك TOs. احنا ونتعلم، بعدين اروح يعني. احنا ننبسط اصلا، عادي. عادي، كمل، الحياة حلوه. انا اسوي counter pick الليلات على الناس اصلا، بس ال jank، بس I don't care اي character، off ليلات. هذا شيء، هذا ال style حق عبد العزيز، يقول لك اذا علي وعلى اعدائي يقول. والله وصل. بس صراحة المفروض ان اوبا المرحلة ما تسوي شيء الفوكس ترى، انها مرحلة طيارته. المفروض field advantage يا اخي. المفروض، بس انت قاعد تقول يعني المفروض عن ساكوراي. اوبا. الله، وش ال fair؟ ليش ال fair؟ سلام. بس okay، ردت. طبعا كل الفوكس mains يعرفون يسوون 3 bit و tech لازم. ايوه، لازم. اذا ما يعرف يسوي tech خلاص. ما يعرف يسوي tech راح ال recovery. والله ساكوراي neutral. ام لفن versus تشيلن دود. الله الله الله، did he just walk up slowly and down tilt؟ سلام. الله، شفته؟ شفته؟ والله كيلكس شاد حيله، بس لا يروح ينقي بياناته عقب هال game. What؟ الله. ابا throw up air ما ضبطت. والله ولهت على الهوها. اقول لك التفت رد jab، التفت رد jab، ايش يعني؟ ما فهمت. طبعا تعرف ايش سوى السيد؟ قال يا عمي روح up smash، يلا فوز. 2-0. اعتقد الان حان الوقت. تعرف حان الوقت؟ حان الوقت الان. حان الوقت لجانن. ايش رايك؟ لا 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 لا، حان وقت جانن. يصير ميس؟ لا. And half of the fandom. انت تمزح. And half of the fandom cried today. شنو؟ جانندورف، جانندورف. شنو؟ اكيد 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 اكيد. شنو؟ اكيد ينقي شيك. نقي شيك؟ اكيد ينقي شيك. يا عمي. Are you sure؟ خلينا نشوف. Are you sure about that؟ شوف، هو اللاعب هو اللي يقرر، احنا انا وياك كذا عندنا معلقين، احنا نطلع من round 1 فهمت؟ ونجي نعلق. Are you sure about that؟ Are you sure؟ بس انا اتوقع انه بالذات عاد SS حافظ الماتش بسبه مداره، فما ادري. اي هذا هو. So again we reiterate, are you sure about that؟ يعني انا اقول لك المفروض ياخذ جانن بس ما يسمع كلام. جانن you don't see me. قال انه يعيش على ال ledge. تقول ان شاء الله احوش بدير. Sounds like a plan. ان شاء الله اول stock دير، ثاني stock side B تعارة. او for some reason انا ما اموت قبله فما اخسر. مو ميوت، مو ميوتو كينج ومو ميلي، لو سمحتوا. Yes. اعطوها punish. Someday this year. Back throw. والله مسيطر سعود او SS SSS. صفق صفق، فهمت؟ Edge guard، edge guard، يمكن هالمره. Neutral، edge guard، اي شيء كله. زين الحين والله ال fair مال ديدي كونغ ترى تخرع حيل. والله حادث. ترى تخرع حيل، تخرع حيل، وخداعه خداعه. اتوقع يسوي له game الحين مثلا؟ صعبة. بس والله كيلكس مينون يعني ممكن. والله كيلكس مينون صدق، هذه صدقت صراحة. ابا واخرج الذبانة ذي عني. Up tilt، up tilt، تدري شو المشكلة بال up tilt؟ انها ما بلشت عند شيك، بلشت بعيد وصادت شيك قبل ما تشيك تنط وتسوي back air. Yes، شيء نرفز، بس عادي، top tier privilege. والحين تخيل المسكين لينك يبي يسوي nair بس. لا، هذا يقعد الى بكره يمد ريله، فهمت؟ تطلع ريلي طش يموت. ها؟ اوبا. صدها please. Mix up، mix up. لا، انت مو zero suit ولا بينته. جابها. والله صارت. مينون، اقول لك مينون. والله اذكر مرة واحد استعملها كان ينتحر وهو كان فايز ضدي بالدوري. wow. ايه، كان يصير game 3 وفزت. الذين we take those، فهمت؟ We take those. كيلكس tournament life. كيلكس living life on the edge. Literally. الله الله، ال perfect. ال perfect. Pivot. يعني انا فوكس مو up tilt، لا هذا مو فوكس، طق F. يا استاذ، don't get bodied combo. Time to get bodied. بس بس بس. Run up. Taunt to get bodied. على صباغه، على صباغه، اعطاه ما يتفرج. شنو هذا؟ ايش قاعد؟ ما ادري شنو هال neutral options بصراحة. بس مات. Command grab، recovery، hitbox. 3-0. Hard luck، hard luck يا كيلكس، hard luck يا كيلكس، على الاقل ما نقى بيانته. هلا توكي والكويت، اوه، هل يفعلها البطل؟ هل يفعلها البطل؟